الخبر اللي جيت قالوا البلد مطرانة والفشق معيوش ست ملد رطانة والزول الجبيل غفلنا وغفز بالزانة غفلنا وقفل باب الهوى وفطانة يا درب الصراط ما زل فيك موطانة وسوسة القلوب اللاوزت طلقانة نبكي تحت كل من ضمير تطرانة وإخوان من ظهر إلا البطن بطرانة وقول لفطين فطن حميد فطمنا غنانا لا تعطينا ولا سبنا الخيول طاطانا قدمناه إمام لا ضل لا ضلانا ما هاب السجون وما فز من سيطانة وقت الكور حمى ثابت ركز لبطانة لكن البلاد بعد يا دي بطانة عالج بالرحيل مدت وراه لسانة جرب بالعويل قلبت حديث الرطانة حنس بالهديل رخت الحبيب أعضانة زي كل الطيور دايما تحن لوطانة ما ضاق الوطن بس كبرة الزنزانة يا دي البلاد الكل ما طايبتها فتحت علي جرحك جرح والكل ما نقطت الكلمات عسل نزلت علي خاطرك ملح يا دي البلاد وين نحن هسي فيها تليل فيها صباح كل الشوارع تشتبه فيك وتشابه بعضها كل البيوت الواقفة طولة تستبيح في عرضها وانا روحي تشتاق لبلاد كان طيني من طين ارضها ديك البلاد اللي بتفوت فيك وقت لا يوم بتترك فرضها يوماتي واصلة بالحنين ويوماتي هل في النوم تجيلك برضها اشتقت ليها الشوق غلب واشتقت انزع همي في عتبات بيوت الوازعة وانزع في ضلع صاريها التعب غنيت بأدب المديح سمت غناي قلة أدب ومشيت وراها ضريح فتشتها في كل القبب دقشت ورا الرزق الشحيح ما أغنى مالها وما كسب شغلوها بالنبي والمسيح متقاسموها رتب في كل حتة حصار في كل فجة لهب صمدت أمام وابل الرصاص وسقطت أمام وابل الخطب حنيت عليها من الضعب حنيت على زحمة خطاها التايهة بين رحمة وغضب حنيت علي دم المشتت فيها بين زنجي وعرب حنيت يا أخي بلا سبب ما دي البلاد اللي سلبتها في الفيافي الشاحبة مقطوعة رحم ولا جلبتها للمداينة الساخبة مجهولة نسب ولا رفعتها في الرماح ولا مركتها للمنافي الوازعة تزروها الرياح أنا كنت كل من الليل يفلل بدها يا صابر حي يا صابر حي يا صابر حي عن الفلاح يا صابر حي على الليالي الفاتحة ليوش الصباح يا صابر حي على المداينة الفاضلة والقول المباح لو كنت أقدر أنزعك من مخب الخوف وجلجلة السلاح ما كنت تاني رجحت ليك خاوي اليدين دام الخطو مكسور جناح ولكن نسيتك في الزحام تتعاطي مر الذكريات الفاجعة والقدر الحرام يا دي البلاد الكل ما طايبتها طابليها في النفق المغام زوجتها الحلم الجميل خطبت خفافيش الظلام وغنيتها ما شاء الهديل رطنت بما شاء الإمام راودتني ورودت كل الحواس وهدهدت في صحو شهوات المنام يا طفلة أبلغ من غناي وأجل عن كل الكلام فرت ضفاير ضفتين والرمش تعريشة غمام والصغر شخبين من حليب والصدر برجين للحمام دخلت على الناس المسرة ومرقت على الأرض السلام جلست فما أبهى الجلوس وقامت فما أسمى القيام ويا صابرة ما دام الأسف آسف على صبرك معاي آسف على صبرك علي آسف على صبر السنين المر عام من بعد عام وآسف إذا طال الشتات في الغربة أو عز المرام وآسف إذا طرف المدن فراها أجنحة الخيام ونزرت عمرك للنزوح للجوع وأسلمت الطعام ومرقت في الليل وحدك لاقوك تجار الحروب قسموك والهم وحدك قامت غيامات الجنوب يا صابرة قبلك وحدك قبلك
وحد الكبراء بعدك صابرة سأل حال ريت حال العدو اليابات وكيت ولدت ولدت الجن من الرب المحن مالاك سريع النهمة في كل الدروب لاقاك لاقاكي ما لجاكي بلبن الفطام ولا خدتاكي في دنس المجال الطافحة بهوس النظام ولا غناكي بزبد القصايد الباهتة بتاب الكلام سقني معاك يا حمام سقني محلمة الحبيبة سقني محلمة الحبيبة قريبة تراعي الغرام طرق لسانك بالغنى وسمعنا ما نهوى ونحب وارميه صوتك في الظلام حالا يقوم زي سنسنة وقوام تقوم قدامنا في يومنا النهيب صوتك دليل العافية للوجع الهنا وصوتك مع أولاد الشوارع لما الشوارع تلتهي ضاق الوطن عن فكرتك وكشت شعارات الحزب غلباوي لكن ما بتغلبهم غلباوي لكن ما بتنغلب أقلب كيان ومقلب وبأخوي وأخوك ما بتنقلب كلك نظر كلك نظر يا واعي زرغاء اليمامة شافت ورا الظلمات شجر شاف الثعالب بلحى وكل المقالب من جحى وحاجات كتار ما بتتحسب ورشحوك هم شرحوك اكتب كتابك وانسحب نحن بنعزيك بغناك بكل كلمة بتتكتب بحمته بعم عبد الرحيم بكل كلمة بتتكتب نحن بنعزيك بغناك بكل كلمة بتتكتب بكل رفة شوك وراك تغفر غيابك وتحتسب الراحة في ساحات فداك في زفة الموت بالغصب بصدر مفتوح للرصاص وبطفل جائع ينتحب بغرية طيبة وطيبين مطامنا في أقصى الغرف فتحول أبواب الجحيم ونصبوها لعيدان الصلب وقفت عليه باب الكريم زلوها زي زلة كلب رفعوا المصاحف في الرماح وحكمونا بقلب قلب بطاطي ونواط النضال لو دقوا بالزكت الحرب أنا وإنت وأولاد الحلال رحلينا في الموية الدرب إيدينا في النار والصياط بمجد من كتر ما تشرفهم بوقفتك في كل صندوق غنبلة أطنان من الزيف والكذب وكل الخوازيق زي بعض رغم اختلاف طرق اللعب ليه كل ما ضاق الخناق وحضرنا حضرنا ولم يحضر أحد تاوقنا من آخر زقاق مفتوحة لإيقاع اللحد وهتفنا من خلف الرفاق غنينا فليحيى البلد درستنا وجاع المناحات واصبحنا نحن اللا بلد دب الدواهي الواطو السحن الغريبة وشكينا من تعب التجاعيد والرمد وسألنا كيف مسيت لك يا صاحبي في البرزق لعلك طيبة علك طيبة علك طيبة مبسوط والأمور مستورة والنفس الرضية رطيبة أخوان الصدق تلقاهم ضاربين الهوى الترطيبة أجمل من طيور الجنة في الروض اللي بفوح طيبة ويا صاحبي الصدق باب الله والعند الله حاجة قريبة أقرب من مسافة طرفة لو بقت البصيرة خصيبة نان قايل وراك صدقنا غير صدقا تخالت الريبة نحن من دواعي الغفلة سمينا الحقيقة مصيبة كلنا في كمين الكتمة والكلمة على التشطيبة فازعين في غناك ما طلنا من شجر المعاني حطيبة وما علمنا نار بالمرة ما دخلت غنانا حبيبة ينفك الهوى وينصر بين شهق الدليب وحقيبة على ديب المراسي المرة أوجاع الرحيل والغيبة نتغالت كتابة وطرة في عين العدل بتصيبة وانت في المجالس غرة في راس القصايد شيبة عليت المعاني مباني لو تقبل تشيلنا قليبة صلصال الخليقة الأولى أسرار المعاني عجيبة تنهل من حياض الفكرة وتملاها القرب في السيبة وين سر الشعر خطيته في الفجة الورق والسيبة ولا حقبته وتوكلته شان ذات الكتاب نسيبة كيف مسيت هناك يا صاحبي في البرزخ لعلك طيبة علك طيبة